ودي راسي علي نشويه نقليه، باغي تهبلني انت. من الصباح انت وانا نقارع فيه. وانت ما تقيش، ما تروحش لداركم. وانت ما تخرجش. باغي تهبلني. وانتم ما ترحلوش. ياي ما تقولش تهبل فيا. اودي ما شريت cuisinière واعرة. هيا كون شتها فيه غير الزياج. مريضه. مريضه. على بالك تحشم باش تشوي فوقها الفنفله او وجه الفنفله. صبعك تحشم باش طيبها تم. علاش جيت لغيت لي عليه؟ نسقسيك est-ce que المدام كي تنخطب est-ce que خطيبها هو اللي يقولها شنفي على الغاشي ولا غير وحدها تكلب؟ يا انت راك مكلوبه وجهك باغي تهبلني. على بالك البارح. حبس بين سقسيك. ايوا ديرو بعد. على تليفونك ديرة باللغة الفرنسية وكي صرا لك مشكل تردها باللغة العربية. parce que انت راك داير العيب مع العربية. انت ليش صبعك داير العيب مع العربية؟ كون قريت تفهم فرنسية وجه تاع حمار. انت انا حمار. تاع حمار. انت بغل professionnel. اودي البارح مريح نتفرج في شريط واحدة المانية مدت كلوه تاعها للطليق تاعها على خاطر ولادها. على بالك هنا في الجزائر تقليها في الزيت وما تمدهالهاش. يا ودي تشوفها وما تديهاش. يا ودي بعدني. يا ودي ذاك نضربك بصح ودرك. على بالك شا قالوا الناس بكري على الزهر؟ على الزهر قال كل واحد وش رفدت مغرفته. في بالي احنا عندنا فرشيطه. عندنا ما عندناش فرشيطه، عندنا فرشيطه وعريضه. وانت اللي عندك صبعك عريض. صاحبي غير نسقسيك. على ما تروحش تبعدني كاع خير. صاحبي نسقسيك هذا صبع. مالها صبعي؟ حبه قليله. كاينه حبه هنا وحبه في المريخ. غير وبعدني صبعي كاع ما تلحقهاش. ها وجه الهم. انت فضائي هذا صبع. وانت عندك وجه؟ اي صاحي عندي تعقل يا اخي نضربك على جنك. على مراك اروى نهضر معاك. اروى ها بورصة. اروى وجهك داير كي ال sachet. اروى روح عاود الغالي نديكلاري عند la pompiers وجه الهم.